هو في الحقيقة هذه مناسبة باش نحضروا finale Champions League. واحد المحاولة انه يحيد لي انا ويمشي هو ولدي. Franchement, des émotions، واحد الاحساس ديالي كيجمع العائلة autour d'une ambiance. السلام عليكم. اهلا وسهلا، مرحبا. الشغاف cliente ديال Crédit du Maroc، ربح السفر للحضور النهائي Champions League، وانا architecte وام لطفلين وسام وليال. الحقيقة اول ردة الفعل كان انا ما تيقتش، سحاب لي انه شي حد كيتفل عليا في التليفون. Donc j'ai répété la question، قلت لها واش ماشي scam هذا؟ قالت لي لا، vraiment on vous envoie un email. عاد داك الساعة تقت انني فعلا ربحت. قررت ندي معايا راجلي عادل حيت هو vraiment fan ال foot. فرح بزاف. واحد المحاولة انه يحيد لي انا ويمشي هو ولدي، ولكن ما بغيتش. Donc mais finalement mon fils بالعكس هو اللي قال لنا انا فرحان ليكم ونبغيكم تعيشوا هذه التجربه. Donc العائلة كاملة دابا متحمسة انه البارسا توصل لل finale et والارسنال باش يكونوا بجوج بهم، وديك الساعات اي واحد ربح غنكونوا فرحانين. اهم حاجة هي نعيشوا les émotions، نشوفوا الفراقي. فايتين حضرنا واحد المرة شحال هادي واحد ال finale، ماشي في وسط ستاد mais غير في ال fan zone ديال Champions League، وكانت واحد التجربة رائعة لان المدينة كلها كتكون محتفله، كيكونوا المشجعين جايين من المدن بجوج، كيكون واحد l'ambiance exceptionnelle. Donc شفناها غير في ال fan zone وكانت رائعه. دابا متحمسين بزاف اننا نشوفوها في ال terrain.